تفتكروا ريلمي هتعملها تاني وهتقدر تبيع مليون جهاز زي ما باعت في السي 53 هتعمل ده في السي 63؟ عشان تعرف الكلام ده تابع الفيديو معايا للآخر عشان تعرف التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد بموبايل جديد. هنتكلم عن جهاز جديد في الفئة الاقتصادية وهو الريلمي سي 63. وأول حاجة هنتكلم عنها هي التصميم. بالنسبة للتصميم الجهاز جاي بظهر جلد شكله شيك جدا ومختلف، ومن الحاجات الكويسة اللي أنا شايفها بتدي نقطة قوة للجهاز هي الظهر الجلد، لأن أنت في الفئة الاقتصادية نادرا لما تلاقي ظهر جلد للجهاز. هيديلك طبعا فخامة كبيرة للجهاز وهتحس ان انت شايل جهاز قيم مش جهاز فئة اقتصادية. بجانب الكلام ده تصميم الكاميرات اللي ما اختلفش كتير عن السي 53 اللي هو زي ما بنقول شبه الايفون، عشان كده بيديلك شكل وفخامة للجهاز عن طريق الدمج ما بين الكاميرات والظهر الجلد. اما بالنسبة لاطار الجهاز جاي من البلاستيك، لكن الخامات المستخدمة في الجهاز خامات كويسة، لان ريلمي اهتمت بالمتانة واهتمت بالخامات القوية في الجهاز ده. وانت هتحس ان هو الاطار بتاعه معدن لكن هو بلاستيك. وانت ماسك الجهاز من الجنب اليمين للجهاز هتلاقي زرار الباور وزرار الفوليوم، وبالنسبة للناحية الشمال مفيش غير مكان الشريحتين وكارت الميموري. بالنسبة للجزء العلوي للجهاز مش هنلاقي فيه اي حاجة، كنت اتمنى الاقي فيه مايك عازل للضوضاء لكن مفيش في الجهاز ده. وبالنسبة للجانب السفلي للجهاز هنلاقي فيه سبيكر ومنفذ الشحن والمايك ومخرج السماعة ال3.5 اللي لسه ريلمي محافظة عليه في الفئة السعرية دي. اما سمك الجهاز جاي 7.7 مللي ويعتبر السمك بتاعه قليل، ووزن الجهاز يعتبر خفيف 189 جرام. ولو جينا نتكلم عن قوة الجهاز هنلاقي ان ريلمي السنة دي مهتمية بشكل كبير جدا على المتانة والاعتمادية، وحسنت بجودة اجهزتها وخاماتها المستخدمة. وزي ما انتم شايفين جربت اوقع الموبايل كذا مرة علشان اشوف تحمل شاشة الجهاز عاملة ايه، والحمد لله ما حصلش للجهاز حاجة واستحمل معايا الصدمات. وجربت كمان احط الموبايل في المية وتحت المية عشان اشوف قوة تحمله، وخرجت الجهاز وجربته ما كانش فيه اي حاجة. بس خلي بالك انا بعمل لك التجارب دي علشان اوصل لك معلومة ان الجهاز بيستحمل الصدمات. الجهاز شاشته مش ضد الكسر ولا هو جهاز تنزل بيه تحت المية، لكن الفكرة التجارب دي عشان احاول اوصل لك بشكل كبير ان الحاجات اللي بتقابلنا في حياتنا اليومية الجهاز هيستحمل معاك الكلام ده بشكل كبير جدا. وكل ده معتمد بشهادة الاي بي 54 المقاومة للمية والغبار. اما بالنسبة للبروسيسور ما اختلفش كتير، وهو نفس البروسيسور اللي كان جاي في السي 53 من شركة يوني اس او سي تايجر تي 612. ولما جربت اداء البروسيسور معايا في الجيمز يعتبر اداء مرضي. مش هقدر اقولك ان انت تقدر تعتمد عليه او ان الناس الجيمرز مش هتركز ان هي تشتري وتستهدف الجهاز ده، لكن خلي بالك احنا في الاول وفي الاخر بنتكلم في جهاز فئة اقتصادية، فيعتبر اداؤه مقبول بنسبة كبيرة. لما ضغطت على الجهاز في الجيمز شوية لفترة طويلة لقيت الجهاز يعتبر دافي نوعا ما. مش هقولك الجهاز سخن، ما سخنش بنسبة كبيرة، لكن الموبايل كان دافي نسبيا. وده بالاضافة للرامات اللي جاي بنسختين، نسخة 6 128 ونسخة 8 256. وطبعا كلنا عارفين ان انت هتقدر تزود الرامات عن طريق خاصية الرام بلس اللي موجوده في الجهاز. اما بالنسبه لكاميرات الجهاز، كاميرات الجهاز جايه ما بين اطار خامته من الالومنيوم، وبالنسبه للكاميرا الاساسيه جايه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، والكاميرا الثانيه دي فلاش لكن هي جايه لك في اطار على شكل كاميرات عشان يكمل الشكل الجمالي للجهاز، والكاميرا الثالثه دي كده ملهاش لازمه. اما بالنسبه للكاميرا الاماميه 8 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.0. وبالنسبه لتجربتي للكاميرات لو هنيجي نتكلم عن الكاميرا الاماميه، الكاميرا الاماميه ادتني اداء مقبول جدا في الفئه السعريه دي، ومن حيث الوان الصور اللي خارجه من الكاميرا الاماميه تعتبر قريبة للواقع بنسبة كبيرة، لكن طبعا مش هتديك تفاصيل دقيقة لو انت بتهتم بالتفاصيل. اما بالنسبة للبورتريه انا شايف ان هو قايم بدوره وبيدي لك عزل كويس، واداؤه بالنسبة لي كان مرضي. لو هنيجي نتكلم عن الكاميرا الخلفية ال 50 ميجا بكسل هنلاقي ان الكاميرا بتدي لك اداء كويس، والالوان طالعة بشكل مقبول وقريبة برضو للواقع بنسبة كبيرة زي ما احنا شايفين. والكاميرات طبعا فيها زوم، وجربت كذا صورة عملت فيها زوم 1x و5x و10x. طبعا التفاصيل تعتبر ضايعة بنسبة كبيرة في ال 10x، لكن ده اوبشن موجود عندك لو انت حابب ان انت
تستخدمه. اما بالنسبه للفيديو، الموبايل بيصور بدقه 1080 اتش دي. ومن الاخر كده كاميرات السي 63 هتقدر تعتمد عليها لان هي هتدي لك جوده مقبوله، خاصه لو في اضاءه كويسه. اما بالنسبه لبطاريه الجهاز جاي بطاريه 5000 ملي امبير. ومن الحاجات المميزه في الجهاز ان الجهاز جاي معاه جوه العلبه شاحن سوبر فوك 45 واط، وده يعتبر نقطه قوه في الجهاز ان انت بتاخد شاحن 45 واط مميز في فئته. الجهاز جاي باندرويد 14، وريلمي بتضمن لك ثبات السوفت وير نفس ما عملت في السي 65، نفس الكلام في السي 63 بتضمن لك ثبات السوفت وير لمده 4 سنين. وبالنسبه لالوان الجهاز هيتوفر بلونين، اللون الاخضر واللون الازرق، لكن اللي هيميز اللون الازرق ان هو جاي بظهر جلد. اما بالنسبه للاسعار فالنسخه الصغيره 628 6200 جنيه، والنسخه الكبيره 8256 7000 جنيه. ما تنساش تكتب لي تحت في الكومنتات رايك في الجهاز وسعره. كان معاكم احمد قويدر، واشوفكم في فيديوهات تانية كتير. سلام.